وسهلا بكم. بما اننا مكملين في موضوع ليه وبمناسبة عيد الميلاد، فالسؤال هنا: ليه متى بيزود الكلام ده مش مذكور في العهد القديم؟ بالاخص بسبب الميلاد ونبوات الميلاد. في متى 1:22 يقول: كما قيل من الرب بالنبي، يعني هو هيبتدي يتكلم على لسان النبي، وبيقول في آية 23: هوذا العذراء تحبل وتلد ابنا ويدعون اسمه عمانوئيل الذي تفسيره الله معنا. الآية بتقف عند عمانوئيل وبيقول الذي تفسيره الله معنا. هو بيقول إن النبي قال كده، والمشكك بيقول إن لما نرجع للنبي اللي قال كده هنلاقي إن متى مزود على النبوة. في الحقيقة لما ترجع لأشعياء 7:14 نلاقي النبوة بتقول: هل عذراء تحبل وتلد ابنا وتدعو اسمه عمانوئيل. بتقف عند عمانوئيل بس، مفيش الذي تفسيره الله معنا. ولكن نلاقي ان متى لما جه ينقل النبوة يقول ان هوذا العذراء تحبل وتلد ابنا ويدعون اسمه عمانوئيل الذي تفسيره الله معنا. ليه هنا متى يزود حتة من عنده؟ هل ده كده يبقى كده تحريف؟ هل ده يبقى كده نقل عن عدم دراية؟ في الحقيقة متى موجه الإنجيل بتاعه زي ما قلنا في الحلقة بتاعت المجوس لليهود، بيخاطب الشعب اليهودي، وعشان يأكد على كلمة عمانوئيل في اللغة العبرية لليهود اللي موجودين، نظرا ان بقى في تداخل للغات، في ناس بتتكلم الارامية، ناس بتتكلم اليونانية، وطبعا اللغة العبرية لغة الاجداد. عشان يأكد على لغة الاجداد وعشان يوصل معنى عمانوئيل لليهود اللي موجودين حاليا، ان ممكن يكون عندهم تشويش بسيط في كلمة عمانوئيل. يعني ايه عمانوئيل؟ ابتدى يوضح لهم بعد ما الآية خلصت، ونلاقي ان القوسين محطوطين يقول الذي تفسيره الله معنا. بيشرح كلمة عمانوئيل في المعنى اليهودي او في المصطلح العبري للناس اليهود اللي كاتب لها الانجيل بتاعه. فهو هنا مجرد بعد الاقتباس النصي اللي اقتبسه من أشعياء 7 يبتدي يحط توضيح للكلمة العبرية بتاعت عمانوئيل عشان يتأكد ان اليهودي سامع وفاهم يعني ايه كلمة عمانوئيل دي في العبري القديم في نبوة أشعياء. معناها الذي تفسيره الله معنا، ولكن ما هوش تحريف، ولكن هو إيضاح على النبوة عشان يوصل لليهود المعنى. والحاجة الجميلة جدا ان ده الإصحاح الأولاني نلاقي بيقول الذي تفسيره الله معنا. نلاقي برضو متى في آخر إنجيله في آخر إصحاح 28 في آخر آية 20 يقول: ها أنا معكم كل الأيام وإلى انقضاء الدهر. يعني يبتدي أول إصحاح عنده بالذي تفسيره الله معنا، وفي آخر إصحاح 28 ينتهي بالآية: ها أنا معكم كل الأيام. وكأنه بيوصل الرسالة لليهودي من أول النبوة بتاعت أشعياء من أول إصحاح لغاية آخر إصحاح عشان يوصل للفكر اليهودي، يوصل له معية الله. يعني من أول نبوة بيعرفوا إن عمانوئيل ده يعني الله معانا، لغاية آخر إصحاح ينتهي بيه: ها أنا معكم كل الأيام وإلى انقضاء الدهر، عشان يوصل الفكر بتاع معية الله لليهودي، وإن معية الله موجودة من العهد القديم وممتدة لغاية دلوقت، إن الله يهوى لا يترك شعبه. ودي كان توضيح بس ليه متى زود الذي تفسيره الله معنا. صلوا لي لغاية لما نتقابل في حلقة تانية.